بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم، وصلى الله وسلم وبارك على نبيه الأمين وعلى آله وصحبه أجمعين. ربنا لا تزغ قلوبنا بعد إذ هديتنا وهب لنا من لدنك رحمة إنك أنت الوهاب. ربنا إنك جامع الناس ليوم لا ريب فيه إن الله لا يخلف الميعاد. وبعد، أيها الكرام، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته، وأسأل الله تبارك وتعالى أن يتقبل منا ومنكم صالح الأعمال. أيها الكرام، الناس معادن، منهم النفيس والخسيس والطيب والخبيث، ولذلك قال النبي صلى الله عليه وسلم: إن الله عز وجل خلق آدم من قبضة قبضها من جميع الأرض، فجاء بنو آدم على قدر الأرض، منهم الأبيض والأحمر والأسود وبين ذلك، والخبيث والطيب والسهل والحزن وبين ذلك. والحديث أخرجه الترمذي وقال: حديث حسن صحيح. فالناس متباينون، كما أنهم متباينون في أصل خلقتهم فهم متباينون في طباعهم. يقول ابن كثير: إن الله تبارك وتعالى حين خلق الخلق من آدم إلى قيام الساعة لم يكن هناك أحد قط يشبه أحدا من جميع الوجوه، من خلق آدم إلى قيام الساعة، وهذا من عظيم خلق الله. تجد اختلاف في الهيئة، في الشكل، في الطباع، في الأسلوب، في الكلام، لا بد وأن تجد اختلافا. لذلك كان الناس في اختلافهم هذا مختلفون في طباعهم ومختلفون في تعاملهم، كما أنهم مجبولون على الخطأ والنقص والتقصير. لذلك يقول النبي صلى الله عليه وسلم: كل ابن آدم خطاء، ليبين صلى الله عليه وسلم أن الخطأ والنقص والتقصير هو في أصل خلقة الإنسان، والإنسان مجبول على هذا النقص وعلى هذا الخطأ وعلى هذا التقصير. لكن هذا ليس إسقاطا للإنسان. وجود الخطأ أو النقص الذي يقع من الإنسان ليس إسقاطا له، وإنما بيان لأصل طبيعته وأصل خلقته أن الخطأ فيه. لذلك لما أخطأ آدم أخطأت بعده ذريته، فآدم أخطأ وأكل من الشجرة فأهبطه الله من الجنة إلى الأرض عقوبة له، ثم تلقى آدم من ربه كلمات فتاب عليه. أيضا موسى، وهو نبي من أنبياء الله تبارك وتعالى، حين أخطأ وقتل نفسا قال: رب إني ظلمت نفسي فاغفر لي، فغفر له. لم يكن ذلك إسقاطا لموسى، فقد بعثه الله بعدها نبيا وأرسله إلى فرعون. أيضا داود لما أخطأ في حكمه واستغفر ربه وخر راكعا وأناب لم يكن ذلك إسقاطا له، بل بقي داود نبيا، وكان من ذريته سليمان كذلك نبيا. أيضا في هديه صلى الله عليه وسلم حين بعث النبي صلى الله عليه وسلم سرية إلى بني جذيمة وأمر عليها خالد، فلما أقبل عليهم خالد لم يحسنوا أن يقولوا أسلمنا، فقالوا صبأنا، فقتل منهم خلقا ثم أسر منهم، ودفع كل واحد منهم إلى رجل ليقتله، فأبى ذلك ابن عمر حتى أتى، وأبى على أصحابه حتى أتوا إلى النبي صلى الله عليه وسلم فأخبروه الخبر، فقال: اللهم إني أبرأ إليك مما صنع خالد. لم يكن ذلك إسقاطا لخالد، بل بقي خالدا قائدا لجيوش النبي صلى الله عليه وسلم، بل وسماه سيف الله المسلول في غزوة مؤتة، قال: وأخذ الراية سيف من سيوف الله. أيضا حين عاتب النبي صلى الله عليه وسلم أسامة بن زيد
قال صبحنا الحرقات من بني جهينة فتبعت رجلا فهرب فلما علوته بالسيف قال أشهد أن لا إله إلا الله ففلقت هامته. فلما عاد إلى النبي صلى الله عليه وسلم وأخبره الخبر قال أقتلته بعد أن قال لا إله إلا الله؟ قال إنما قالها تقية، وفي لفظ قال إنما قالها خوف القتل. قال أشققت عن قلبه حتى تعلم أقالها خوفا من القتل أم لا؟ لم يكن ذلك إسقاطا لأسامة. من شدة عتاب النبي عليه الصلاة والسلام قال أسامة وددت أني أسلمت يومئذ، في تلك اللحظة أسلمت، لم يكن قبلها مؤاخذة علي في شيء حتى يسلم من شدة عتاب النبي صلى الله عليه وسلم وغضبه عليه. لم يكن ذلك إسقاطا لأسامة، بل إن النبي صلى الله عليه وسلم في آخر حياته سير جيشا عظيما فيه كبار الصحابة منهم أبو بكر وعمر، وأمر عليه أسامة بن زيد. فهذا الخطأ الذي يقع لا يعني ذلك إسقاطا للمخطئ، وإنما هو بيان لأن الخطأ والنقص الذي يقع من الإنسان هو موجود في أصل طبيعته وأصل خلقته. وهذا التباين يجعل من الناس أنهم مختلفون في طباعهم، لذلك يختلف التعامل مع الناس بحسب اختلاف طباعهم ومع أخطائهم. وأفضل ما يمكن التعامل معه في أخطاء الناس هو هدي النبي صلى الله عليه وسلم. وأول ما نشير إليه في هديه صلى الله عليه وسلم في تعامله مع أخطاء الناس أولا التغافل عن الأخطاء إذا لم يترتب على هذا الخطأ مفسدة. فعن أم المؤمنين عائشة رضي الله عنها قالت دخل رهط من اليهود على رسول الله صلى الله عليه وسلم فقالوا السام عليك، تقول عائشة ففهمتها، ويقصدون بقوله السام عليك أي أنه دعاء على النبي صلى الله عليه وسلم بالهلاك. فقالت عائشة عليكم السام واللعنة. فقال الرسول صلى الله عليه وسلم مهلا يا عائشة إن الله يحب الرفق في الأمر كله. قال الإمام النووي رحمه الله في هذا الحديث استحباب تغافل أهل الفضل عن سفه المبطلين إذا لم يترتب على ذلك مفسدة، وذلك لأن النبي صلى الله عليه وسلم تغافل عن قول اليهود لما قالوا له السام عليك، وهم يقصدون بذلك الدعاء على النبي عليه الصلاة والسلام بالهلاك. فينبغي للمسلم أن يتغافل عن الأخطاء إذا لم يترتب على هذه الأخطاء مفسدة. يقال أن ثعلب وهو من أئمة اللغة قال نصف العافية في التغافل، فذكر ذلك للإمام أحمد بن حنبل رحمه الله قال بل 9 أعشار العافية في التغافل. يعلم الإنسان هذا الأمر لكنه يتغافل عنه، وهذا ظاهر في هدي النبي صلى الله عليه وسلم. أيضا مما ينبغي أن يتعامل معه في أخطاء المخطئين قبول اعتذار المخطئ. فعن أبي قتادة عن أبيه رضي الله عنه قال كنا مع النبي صلى الله عليه وسلم في سرية، قال فأمر بلالا أن يوقظ الناس للفجر، فاستعد بلال بذلك، قال فلم ينقذهم إلا حر الشمس. فلما قام النبي صلى الله عليه وسلم من حر الشمس قال يا بلال أينما قلت؟ قال ما ألقيت علي نومة مثلها قط، أي أخذتها عينه رضي الله عنه، فلم يوقظ النبي صلى الله عليه وسلم ولم يوقظ الصحابة. وهذا الحديث كما يقول ابن حجر رحمه الله وفيه فوائد. من هذه الفوائد قبول اعتذار المعتذر إذا كان هذا الاعتذار سائغ. أيضا النوم عن الصلاة، لكن هذا ليس موضوعنا. أيضا ما ورد عن أنس رضي الله عنه أن النبي صلى الله عليه وسلم مر على امرأة
تبكي عند قبر، فقال لها: اتق الله واصبري. فقالت: إليك عني، فإنك لم تصب بمصيبتي ولم تكن قد عرفت النبي صلى الله عليه وسلم. فلما ذهب النبي عليه الصلاة والسلام قيل لها: هذا النبي صلى الله عليه وسلم. فأتت إلى باب النبي صلى الله عليه وسلم فلم تجد عنده بوابين، فقالت: لم أعرفك. فقال: إنما الصبر عند الصدمة الأولى. قال الحافظ ابن حجر رحمه الله: وفي الحديث من الفوائد مسامحة المصاب وقبول اعتذاره، لأن المصاب قد يغلب عليه الأمر هذا فيخرجه عن إرادته، فقد تجد منه جوابا لا تجده في حال ساعته. لذلك قال الإمام ابن القيم رحمه الله: قال: من أساء إليك ثم جاء يعتذر من إساءته فإن التواضع يوجب عليك قبول اعتذار المعتذر حقا كان فعله أو باطلا. لذلك النبي عليه الصلاة والسلام قد أساء إليه اليهود، ومع هذا قال صلى الله عليه وسلم: دعهم حتى لا يتحدث الناس أن محمدا يقتل أصحابه. وحينما صلى الله عليه وسلم أوذي وأخرج من مكة حتى وذهب إلى المدينة صلى الله عليه وسلم وقاتلوه وقتلوا جمعا من أصحابه، فلما جاء إلى مكة فاتحا منتصرا خرج إليهم وهم بين يديه في صحن المطاف، فقال صلى الله عليه وسلم: ما تظنون أني فاعل بكم؟ قالوا: أخ كريم وابن أخ كريم. قال: اذهبوا فأنتم الطلقاء لا تثريب عليكم. فقبل النبي عليه الصلاة والسلام اعتذارهم، رغم أن ما فعلوه ليس سائغا فيه قبول اعتذار المعتذر، لكن هذا من هديه صلى الله عليه وسلم في تعامله مع أخطاء الناس. أيضا مما ينبغي للإنسان أن يتعامل فيه مع أخطاء أهل بيته التعامل مع غيرة النساء. فغيرة النساء هي أمر مفطورة عليه المرأة، وهذا هو الأصل وجود الغيرة في المرأة. لذلك النبي عليه الصلاة والسلام كما جاء في حديث أنس أن النبي صلى الله عليه وسلم كان عند بعض نسائه وكان عنده جمع من الصحابة، فأرسلت إحدى نسائه إليه بصحفة فيها طعام، فلما أتى به الغلام إلى النبي صلى الله عليه وسلم ورأته زوجته التي كان عندها النبي صلى الله عليه وسلم ضربت بيدها الصحفة فكسرتها وألقت منها الطعام. فلما رأى الصحابة ذلك الأمر تبسم النبي عليه الصلاة والسلام وجمع الطعام بيده وقال: غارت أمكم غارت أمكم. ثم حبس الغلام وأرسل إلى الزوجة التي هو عندها وأتي بصحفة وأمرها أن تضع فيه طعاما، ثم بعثه إلى المرأة إلى الزوجة الأخرى صاحبة الصحفة المكسورة، ثم قال صلى الله عليه وسلم: طعام بطعام وإناء بإناء، أي هذا القضاء. هذا تعامل النبي عليه الصلاة والسلام مع غيرة المرأة ومع فعلها صلى الله عليه وسلم، وهكذا انتهت المشكلة. يعني لم يغضب النبي عليه الصلاة والسلام ولم يتخذ شيئا، وإنما أنهى المشكلة بهذا الأمر وقال: طعام بطعام وإناء بإناء. قال الحافظ ابن حجر رحمه الله: فيه إشارة إلى عدم مؤاخذة الغيراء بما يصدر منها، لأنها في تلك الحالة يكون محجوب عنها عقلها من شدة الغضب. أيضا لم يوبخ النبي عليه الصلاة والسلام هذه الزوجة أم المؤمنين، لأن هذا كان من شدة الغيرة، والغيرة ثورة لا يستطيع الإنسان أن يكسرها، وهي أشد من الغضب، وهذا ينتبه إليه في التعامل مع طبيعة المرأة. فإن طبيعة المرأة وطريقة تفكير المرأة ليست كطبيعة الرجل
وليست كطبيعة تفكيره. فينبغي للرجل سواء كان معددا أو غير معدد أن يراعي هذا الأمر، وأن ينظر إلى طريقة تعامله مع المرأة. فالتعامل مع المرأة لذلك يقول النبي عليه الصلاة والسلام: خلقنا من ضلع أعوج، وإن أعوج ما في الضلع أعلاه، فإن ذهبت تقيمه كسرته، وإن تركته استمتعت به على عوج. فينبغي للرجل أن يراعي هذا الجانب، وأن يعلم أن هذا الأمر هو في أصل خلقة المرأة، فهي مخلوقة من ضلع آدم. أيضا من هديه صلى الله عليه وسلم في تعامله مع أخطاء الناس عدم معاقبة أو معاتبة من لا يدرك العقوبة أو ليس أهلا للعتاب. فقد جاء عن أم المؤمنين عائشة رضي الله عنها قالت: أتي رسول الله صلى الله عليه وسلم بصبي يحنكه فبال عليه، فدعا بماء فأتبعه بوله ولم يغسله. وجاء في حديث أم سليم لما جاءت بصبي لها ووضعته في حجر النبي عليه الصلاة والسلام فبال عليه، فأرادت يعني انحرجت من النبي عليه الصلاة والسلام أن يبول الصبي، فأمسك النبي عليه الصلاة والسلام الصبي ودعا بماء ثم أراقه على ثوبه، قال الراوي: ولم يغسله. وهذا من هديه صلى الله عليه وسلم وتعامله، لأن هذا الصبي لا يدرك المعاتبة ولا يعرف المعاقبة حتى تعاقبه أو تعاتبه. أيضا تعامل النبي عليه الصلاة والسلام مع أنس بن مالك، فقد جاءت به أمه إلى النبي عليه الصلاة والسلام وهو صبي صغير، وطلبت من النبي صلى الله عليه وسلم أن يكون عنده أنس ليخدمه. قال أنس رضي الله عنه: خدمت النبي صلى الله عليه وسلم 10 سنين، فوالله ما نهرني ولا كهرني ولا قال لشيء فعلته لما فعلته، ولا لشيء لم أفعله لما لم تفعله، وقد بعثني يوما لحاجة له. قال: فخرجت فوجدت الصبيان يلعبون فلعبت معهم. ترك حاجة النبي عليه الصلاة والسلام. قال: فلما أبطأت عليه تبعني، فلما أتى فإذا بي ألعب مع الصبيان، فوقف خلفي وقال: إلى أين بعثتك يا أنيس؟ فقلت: الآن أذهب يا رسول الله. لذلك مكث عند النبي عليه الصلاة والسلام 10 سنين، ما نهره ولا كهره ولا ضربه ولا عاتبه على أمر من الأمور. وفي هذا تربية من النبي عليه الصلاة والسلام، مع العلم أن الصبي الأصل فيه اللهو ومحبة الله وعدم إدراك المسؤولية والوقوع في الخطأ بلا شك. ومع هذا كان النبي عليه الصلاة والسلام يتعامل مع أخطاء أنس ومع أخطاء الصبيان بمراعاة، لأنهم لا يدركون الخطأ ولا يدركون المعاقبة ولا يدركون المعاتبة. فلا يعرف الصبي الصغير معنى المعاقبة، قد لا يدرك أحيانا لماذا أن تعاقبه. لا مانع أنك توجهه إلى الطريق الصحيح، وهذا هو الأصل، لكن المعاقبة والمعاتبة للصبي الصغير الذي لا يدرك عواقبها ولا يعرف ما تريده منه، هدي النبي عليه الصلاة والسلام لم يكن هو التعامل مع أخطاء الصبيان بهذه الصفة. أيضا من هديه صلى الله عليه وسلم مع أخطاء الناس العفو عن المخطئ إذا كان هناك مصلحة شرعية في تجاوزه عن خطأ هذا المخطئ. فعن أم المؤمنين عائشة رضي الله عنها أنها قالت للنبي صلى الله عليه وسلم: هل مر عليك يوم كان أشد عليك من يوم أحد؟ لماذا اختارت يوم أحد بالذات عائشة؟ لأن يوم أحد كان يوما استثنائيا بالنسبة للنبي صلى الله عليه وسلم. أولا هزم جيش المسلمين بقيادة النبي صلى الله عليه وسلم، فشق ذلك على الصحابة حتى قالوا: أنهزم وفينا رسول الله؟ وقتل من صحابة رسول الله صلى الله عليه وسلم جمع كثير، كان منهم حمزة
فهو عمه وأخوه من الرضاعة ومن أحب الناس إليه، حتى حزن النبي عليه الصلاة والسلام لما وقف عليه وبكى عليه الصلاة والسلام، قال والله لئن ظفرت بهم لأنكلن ب70. وشج رأسه وكسرت رباعيته صلى الله عليه وسلم. لذلك كانت تظن عائشة رضي الله عنها أنه لم يمر يوم شديد على النبي صلى الله عليه وسلم أشد عليه من يوم أحد، فقالت هل مر عليك يوم كان أشد عليك من يوم أحد؟ قال لقيت من قومك ما لقيت. وإذن فيه يوم كان أشد على النبي عليه الصلاة والسلام من يوم أحد، وكان أشد ما لقيت منهم يوم العقبة، إذ عرضت نفسي على ابن عبد يا ليل بن كلال فلم يجبني إلى ما أردت. وهذا في عرضه لدعوته عليه الصلاة والسلام في الطائف حين مات أبو طالب وماتت خديجة، فسمى النبي عليه الصلاة والسلام العام كله عام الحزن، لأن خديجة كانت حصنه وكهفه الذي يأوي إليه، وأبو طالب كان يمنعه ويحوطه من كفار قريش، فلما مات تجرأوا على النبي عليه الصلاة والسلام، فخرج عليه الصلاة والسلام إلى الطائف يريد النصرة لدعوته صلى الله عليه وسلم، فعرض نفسه عليهم، عرض دعوته عليه الصلاة والسلام، فلم يجيبوه إلى ذلك، بل أغروا به السفهاء والعبيد حتى رموه بالحجارة وأدموا قدمه صلى الله عليه وسلم. فخرج صلى الله عليه وسلم يقول وأنا مهموم على وجهي ولم أستفق إلا وأنا بقرن الثعالب، يعني في السيل 46 كيلو يمشي النبي عليه الصلاة والسلام على قدمه، ما يدرك ولا يدري أين يمشي من شدة الهم، لأنه خرج من مكة من شدة الأذى، ثم طرد من الطائف وسيعود إلى مكة، ستكون جرأة أهل مكة أشد عليه قبل خروجه. قال النبي عليه الصلاة والسلام وأنا مهموم على وجهي فلم أستفق إلا وأنا بقرن الثعالب، وإذا بسحابة قد أظلتني وإذا فيها جبريل. قال فسلم علي ثم قال يا محمد إن الله قد سمع قول قومك لك وما ردوا عليك، وقد أرسل معي ملك الجبال، فإن أردت فمره بما تشاء. فقال ملك الجبال فسلم علي فقال يا محمد إن الله قد سمع قول قومك لك وما ردوا عليك، فإن شئت أن أطبق عليهم الأخشبين فعلت، لأن أهل مكة يسكنون بين جبلين، قال إن أردت أطبقت عليهم وانتهى الأمر وينتهي الهم الذي هو فيه صلى الله عليه وسلم. الآن هم مخطئون وليس هناك أمر سائغ للتجاوز عن هذا الخطأ، لكن هدي النبي عليه الصلاة والسلام في تعامله مع هذا الخطأ كان يرجو مصلحة أعظم، وهي مصلحة إيمانهم ومصلحة تأليف قلوبهم ومصلحة استمرار هذه الدعوة إلى قيام الساعة. فقال النبي عليه الصلاة والسلام لا دعهم لعل الله يخرج من أصلابهم من يؤمن بالله لا يشرك به شيئا. وكان ذلك، فقد كان خرج من أبي جهل عكرمة ابن أبي جهل، ومن الوليد خالد ابن الوليد، وهكذا غيره من صحابة النبي صلى الله عليه وسلم. وكان لقبول النبي عليه الصلاة والسلام لخطئهم وتجاوزه عنهم لما يراه صلى الله عليه وسلم من المصلحة في هذا الأمر، ما كان يدعوه صلى الله عليه وسلم أن يتجاوز عن هذا الخطأ. أيضا ما جاء عن جابر رضي الله عنه أنه غزا مع النبي صلى الله عليه وسلم، فأدركتهم القائلة في واد، فذهبوا كل منهم يقيل تحت ظل شجرة، فقال النبي صلى الله عليه وسلم تحت ظل شجرة بعد أن علق سيفه فيها، فبين النبي صلى الله عليه وسلم نائم فتح عينه وإذا برجل قد سل السيف على النبي صلى الله عليه وسلم وقال من يمنعك مني يا محمد؟ فقال النبي عليه الصلاة والسلام الله،
فسقط السيف من يده، فأخذ النبي عليه الصلاة والسلام السيف ثم وقف عليه، قال: ومن يمنعك مني؟ قال النبي عليه الصلاة والسلام: من يمنعك مني؟ قال: لا أحد. قال: أتشهد أن لا إله إلا الله وأني رسول الله؟ قال: لا، ولكني لا أقاتلك ولا أكون في جيش يقاتلك. فعفى عنه النبي صلى الله عليه وسلم، فرجع إلى قومه وقال: لقد جئتكم من عند خير الناس. هذا هدي النبي عليه الصلاة والسلام. قال الواقدي: وكان ذلك سببا لإسلام قومه بعده، من عفو النبي عليه الصلاة والسلام عنه في هذا الخطأ الذي وكان يستطيع النبي عليه الصلاة والسلام أن يدفعه عنه بالقتل. أيضا من هدي النبي صلى الله عليه وسلم في تعامله مع أخطاء الناس الحلم والعفو عن الجهل ومقابلة الإساءة بالإحسان. فعن أنس رضي الله عنه قال: كنت أمشي مع النبي صلى الله عليه وسلم وعليه برد نجراني غليظ الحاشية، فأدركه أعرابي فجذبه جذبة شديدة حتى نظرت إلى صفحة عاتق النبي صلى الله عليه وسلم قد أثرت به الحاشية، البردة أثرت فيه لأن الحاشية غليظة من شدة جذبة الأعرابي للنبي عليه الصلاة والسلام. ثم قال: مر لي من مال الله الذي عندك. فالتفت النبي صلى الله عليه وسلم إليه وهو يضحك، ثم أمر له بعطاء. والحديث متفق عليه. هذا الحديث فيه دليل على تجاوز النبي صلى الله عليه وسلم عن خطأ هذا المخطئ بالحلم والعفو. فهذا الأعرابي جذب النبي عليه الصلاة والسلام هذه الجذبة الشديدة حتى أثرت في النبي عليه الصلاة والسلام، ومع ذلك لم يعاتبها النبي عليه الصلاة والسلام ولم يعبس في وجهه، بل ضحك في وجهه وأمر له بالعطاء. فقابل النبي عليه الصلاة والسلام هذه الإساءة بالإحسان، وقابل ما يمكن أن يتوقع منه عليه الصلاة والسلام من غضبه على هذا الأعرابي، قابله بالضحك في وجه الأعرابي، بل وأمر لهذا الأعرابي بمال فأعطوه مالا. أيضا الأعرابي الذي دخل المسجد ثم جاء إلى ناحية في المسجد وبال فيها، فنهره الصحابة، فقال النبي عليه الصلاة والسلام: لا تزرموه، يعني اتركوه لا تقطعوا عليه. فلما قضى دعاه النبي عليه الصلاة والسلام، ثم لما جلس بين يديه قال: يا ابن أخي، إن هذه المساجد قد بنيت للعبادة والصلاة والذكر، وإنه لا يصلح فيها شيء من ذلك. فقال الأعرابي: اللهم اغفر لي ولمحمد ولا تغفر لأحد معنا أبدا. قال النبي عليه الصلاة والسلام: لقد حجرت واسعا يا أعرابي، لأنه يرى أن الصحابة أرادوا أنهم يبطشون به لحرمة المسجد ولمكانته، والنبي عليه الصلاة والسلام تعامل معه بهذا اللطف، فدعا للنبي عليه الصلاة والسلام، ثم دعا بذنوب من ماء وقال: أريقوه على بول هذا الأعرابي. أيضا تعامل النبي عليه الصلاة والسلام في حديث الحكم، قال: كان الناس إذا قاموا للصلاة يكلم فينا الواحد صاحبه. الواحد إذا كان يصلي يتكلم مع صاحبه في الصلاة، حتى نزلت: وقوموا لله قانتين. قال: فلم يكلم أحد منا صاحبه، كان هو يصلي ولم يعلم بذلك. قال: فعطس رجل في آخر القوم، فقلت: يرحمك الله. فرماني القوم بأبصارهم، يعني لمحوني بأبصارهم عشان أسكت. قال: فقلت: ما لكم تنظرون إلي؟ قال: فجعلوا يضربون بأيديهم على أفخاذهم يصمتونني حتى صمت.
قال: فلما قضى النبي صلى الله عليه وسلم صلاته قال: يا ابن أخي، إن هذه الصلاة لا يصلح فيها شيء من كلام الناس، وإنما هي للقراءة والتسبيح والذكر. هذا هو تعليم النبي صلى الله عليه وسلم بالعفو والصفح والحلم. أيضا الشاب الذي أتى إلى النبي صلى الله عليه وسلم ثم قال: يا رسول الله، ائذن لي في الزنا. شاب صغير وأراد أن يلبي النبي عليه الصلاة والسلام طلبه، فاستعظم الصحابة هذا الأمر، فدعاه النبي عليه الصلاة والسلام حتى جلس بين يديه. قال: أترضاه لأمك؟ قال: لا. قال: وكذلك الناس لا يرضونه لأمهاتهم. أترضاه لزوجك؟ قال: لا. قال: وكذلك الناس لا يرضونه لزوجاتهم. أترضاه لأختك؟ قال: لا. قال: وكذلك الناس لا يرضونه لأخواتهم. أترضاه لبنتك؟ قال: لا. قال: وكذلك الناس لا يرضونه لبناتهم. قال: ثم وضع النبي صلى الله عليه وسلم يده على صدري ودعا لي. قال: وقمت من بين يديه وما شيء أبغض إلي من الزنا. هذا هو تعليم النبي عليه الصلاة والسلام بالعفو والصفح والحلم والتجاوز عليه الصلاة والسلام. أيضا تعامل النبي عليه الصلاة والسلام مع عظماء القوم وأسيادهم. فإذا أتى رجل عند النبي عليه الصلاة والسلام له مكانة، يجعل النبي عليه الصلاة والسلام له شيء من هذا الأمر، حتى وإن كان يعلم ما كان فيه مما كان يقع فيه من الخطأ. فأبو سفيان كان له مكانة في قومه وكان سيدا، فلما جاء النبي عليه الصلاة والسلام لفتح مكة، وكان يومها أبو سفيان كافرا وكان صديقا للعباس بن عبد المطلب، فأركبهم على بغلة النبي صلى الله عليه وسلم. فلما لقيه عمر قال: عدو الله لا نجوت وإن نجا. فأركض العباس البغلة حتى لا يدركه عمر، حتى أدخله على النبي عليه الصلاة والسلام. أبو سفيان هو الذي صد النبي عليه الصلاة والسلام وقومه عن البيت وأعادوهم، وهم الذين نقضوا الصلح الذي كان بين النبي عليه الصلاة والسلام. هذا خطأ ارتكبه، ومع ذلك كيف تعامل النبي عليه الصلاة والسلام مع أبي سفيان وهو يعلم أنه له مكانة في قومه وهو سيد من سادات قريش؟ قال النبي عليه الصلاة والسلام لما هم بدخول مكة قال: من دخل داره فأغلق عليه بابه فهو آمن، ومن دخل البيت فهو آمن. فقال العباس وهو صديق لأبي سفيان: قال: يا رسول الله، إن أبا سفيان يحب أن يكون له شأنا، يعني ميز بشيء، فلو جعلت له شيئا. قال: ومن دخل دار أبي سفيان فهو آمن. قال العباس: وما تغني عنهم دار أبو سفيان؟ يعني اللي بيدخل وين بيدخل؟ يروح بيته، لأن من دخل بيته فهو آمن. ومع العلم أن ابن أبو سفيان كان ممن أخطأ في حق النبي عليه الصلاة والسلام، لكن كيف تعامل النبي عليه الصلاة والسلام مع خطأ أبي سفيان؟ كان سببا في إسلام أبي سفيان، وكان من كبار صحابة النبي صلى الله عليه وسلم أبو سفيان. وهذا من تعامل النبي عليه الصلاة والسلام مع أخطاء الناس. وفي تعامل النبي عليه الصلاة والسلام مع خطأ الأعرابي هذا الذي تجاوز عليه وجذب النبي عليه الصلاة والسلام هذه الجذبة الشديدة أمام الناس حتى أثرت فيه، وتعامله مع الأعرابي الذي بال في ناحية المسجد، كيف تعامل النبي عليه الصلاة والسلام معه بهذا الحلم وهذا الصفح، وقابله بهذه الابتسامة وهذا الضحك. أيضا تعامل النبي عليه الصلاة والسلام مع الأعرابي الذي دخل عليه وهو في المسجد بين الصحابة فقال: أيكم محمد؟ فقال النبي صلى الله عليه وسلم: أنا. قال: ابن عبد المطلب؟ قال: ابن عبد المطلب، وهو يقصد جد النبي عليه الصلاة والسلام. فقال: إني سائلك فمشدد عليك في المسألة فلا تجد علي.
يعني لا تزعل مني إذا شددت عليك في المسألة. فقال النبي عليه الصلاة والسلام له: سل ما بدا لك، اسأل إيش تبغى تسأل عنه. تواضع النبي عليه الصلاة والسلام. يعني مع هذا الأعرابي الذي دخل على النبي عليه الصلاة والسلام أولا لم يقل: أيكم رسول الله، وهو رسول الله حقا. قال: أيكم محمد؟ فقال النبي عليه الصلاة والسلام: أنا محمد. فقال: أنت بن عبد المطلب؟ ولم يقل أيضا: أنت رسول الله صلى الله عليه وسلم. قال: أنت بن عبد المطلب؟ فقال: نعم. وهذا فيه حسن خلق من النبي عليه الصلاة والسلام، وفيه حلم وصفح وعفو وتجاوز. ثم قال هذا الأعرابي: إني سائلك فمشدد عليك في المسألة. ماذا قال له النبي عليه الصلاة والسلام؟ سل ما بدا لك، اسأل. وكان يسعى النبي عليه الصلاة والسلام لما قال مشدد عليك في المسألة يقول له: لن أجيبك، لا تسأل. أو قال: هذه طريقة، هذا أسلوب تتعامل فيه مع النبي عليه الصلاة والسلام. أيضا ما جاء في حديث أبي هريرة أن النبي صلى الله عليه وسلم استقرض من رجل، فجاءه هذا الأعرابي يتقاضاه، فقال للنبي صلى الله عليه وسلم: أوفني فإنكم قوم مطل. فهم به الصحابة، غضبوا لهذا الفعل، فقال النبي عليه الصلاة والسلام: دعوه فإن لصاحب الحق مقالا. هو صاحب حق الآن ويطلب حق. وقال لعمر بن الخطاب رضي الله عنه، قال: مهلا يا عمر، هلا أمرته بحسن الطلب وأمرتني بحسن الأداء. يقصد نفسه النبي عليه الصلاة والسلام، يقول: لو أمرته يتأدب في الطلب، وأمرتني أنا أن يكون عندي حسن في الأداء، أن أؤدي ما علي من المال. وهذا من تواضع النبي عليه الصلاة والسلام. كيف تعامل النبي عليه الصلاة والسلام مع هذا الأعرابي، واعتذر له عند الصحابة وقال له: هذا الأعرابي الذي جاء ويطلبكم هو أخطأ في هذا الأمر. لكن النبي عليه الصلاة والسلام تعامل مع خطأ هذا الأعرابي لجهله ولعدم حسن تعامله. قال: هذا الرجل يطلب حقا، وصاحب الحق له مقالا، أي صاحب الحق له طريق، فجاء يطلب حقه حتى وإن كان هذا الأعرابي قد أخطأ. وهذه هي أخلاق الأنبياء في هذا الصدد وهذا التعامل، أنهم يتعاملون مع أخطاء الناس بحملهم على الوجه الحسن. فهذا الأعرابي أخطأ، ومع هذا قال النبي عليه الصلاة والسلام: لا، له حق. لذلك كان له وجه في مطالبته بهذا الحق الذي جاء يطلبه. وأيضا ما جاء في حديث جبير بن مطعم رضي الله عنه لما كان النبي عليه الصلاة والسلام في غزوة حنين، وجمعت الغنائم بين يديه، فاجتمع بين يدي النبي صلى الله عليه وسلم الأعراب، وجعلوا يطلبونه حتى أوزوا النبي صلى الله عليه وسلم إلى شجرة فعلق بها رداءه، فقال صلى الله عليه وسلم: ردوا علي ردائي، فوالله لو كانت الدنيا بين يدي لقلت بها هكذا وهكذا، ثم لا تجدوني جبانا ولا كذابا ولا بخيلا. وحاشاه صلى الله عليه وسلم. انظر كيف تعامل النبي صلى الله عليه وسلم مع خطأ الناس في طريقة تعاملهم وطلبهم لهذا الأمر. النبي عليه الصلاة والسلام اعتذر لهم بهذا الأمر وقال: لو كانت الدنيا عندي لأعطيتكم، ثم لا تجدوني جبانا ولا كذابا ولا بخيلا. وحاشاه من ذلك صلى الله عليه وسلم. لذلك قال الحافظ بن حجر رحمه الله: وفيه ما كان في النبي صلى الله عليه وسلم من الحلم وحسن الخلق وسعة الجود والصبر على جفاة الأعراب. أيضا كما قلنا حمل الناس على الجانب الحسن وعدم التعالي عليهم في التعامل، وهي كما قلنا هي هدي النبي عليه الصلاة والسلام وأخلاق إخوانه من قبله من الأنبياء.
يوسف عليه الصلاة والسلام لما دخل عليه إخوته وفعلوا به ما فعلوا، فقد تنقل يوسف في فتن وفي أحوال وأهوال. لما أصبح عزيز مصر دخل عليه إخوته، قال الله: وجاء إخوة يوسف فدخلوا عليه فعرفهم وهم له منكرون. قال لهم: هل علمتم ما فعلتم بيوسف وأخيه إذ أنتم جاهلون؟ هم ما كانوا يظنون أنهم سيجدون يوسف، ظنوا أنه قد هلك. قال: ما تذكرون ما الذي فعلتموه في يوسف وفي أخيه يوم أن كنتم جاهلين؟ قالوا: أئنك لأنت يوسف؟ قال: أنا يوسف وهذا أخي قد من الله علينا. لما قالوا ليوسف: قد آثرك الله علينا، الآن أمكنك الله منا، تصنع ما تشاء وتفعل ما تريد، ماذا قال لهم؟ قال: لا تثريب عليكم اليوم يغفر الله لكم وهو أرحم الراحمين. لذلك لما قال أبو سفيان خشي أن النبي صلى الله عليه وسلم ما يقبله، لما جاء قبل أن يسلم في فتح مكة، قال له علي بن أبي طالب، قال: تصدى له حتى إذا كنت في تلقاء وجهه قل قد آثرك الله علينا. فتصدى له حتى إذا جاء إلى تلقاء وجهه قال: قد آثرك الله علينا وإن كنا لخاطئين. قال: لا تثريب عليكم اليوم يغفر الله لكم وهو أرحم الراحمين. أيضا يوسف عليه الصلاة والسلام لما أرسل إلى أهله وإلى أبويه وإلى بقية أسرته، لما جاءوا إليه ودخلوا عليه ورفع أبويه على العرش وخروا له سجدا وقال: هذا تأويل رؤياي من قبل قد جعلها ربي حقا. ماذا قال؟ قال: وقد أحسن بي إذ أخرجني من السجن وجاء بكم من البدو من بعد أن نزغ الشيطان بيني، بدأ بنفسه وبين إخوتي. وهذا من عفو الأنبياء وصفحهم وكرم أخلاقهم وسعة صدورهم ومقابلتهم الإساءة بهذا الإحسان وهذا العفو والصفح. قال: الذي حصل منهم لم يقل بعد أن أخطأوا علي أو تجاوزوا علي أو حصل منهم وقد عفوت عنهم، قال: الشيطان جاء بيننا فنزغ بيني فبدأ بنفسه قبل أن يبدأ بإخوته. وفي ذلك أيضا تأدب مع إخوته حتى لا يقع في نفوسهم شيء من الحرج. فيوسف له مكانته في ذلك الوقت. قال: بدأ بنفسه، قال: نزغ الشيطان بيني وبين إخوتي. وهذا كما قلنا من هدي الأنبياء في تعاملهم مع أخطاء الناس. أيضا من هدي النبي صلى الله عليه وسلم العفو عن زلات ذوي الهيئات. فعن علي بن أبي طالب رضي الله عنه قال: النبي عليه الصلاة عن النبي صلى الله عليه وسلم لما أراد أن يأتي إلى فتح مكة وأراد أن يغزو قريشا، قام حاطب ابن أبي بلتعة رضي الله عنه وكتب إلى أهل مكة كتابا يخبرهم بأن النبي صلى الله عليه وسلم يريد أن يغزوهم، وحاطب من كبار الصحابة، وأرسله مع امرأة من قريش فأخفته في شعرها. ولما كانت ببعض الطريق جاء الوحي إلى النبي صلى الله عليه وسلم وأخبره الخبر، فبعث في إثرها علي بن أبي طالب والزبير فأدركوها ببعض الطريق. فلما أدركوها فإذا هي بصفتها التي وصفها النبي صلى الله عليه وسلم، استوقفوها وسألوها عن الكتاب فأنكرت الكتاب. فقال لها علي بن أبي طالب رضي الله عنه: ما كذب رسول الله صلى الله عليه وسلم ولا كذبنا، فإما أن تأتي بالخطاب وإلا لنجردنك. فاستأذنتهم ثم اختبأت وأخرجت الكتاب من شعرها ودفعته
إليهم فأتوا به إلى النبي صلى الله عليه وسلم، فقرأه النبي صلى الله عليه وسلم، فإذا هو من حاطب ابن أبي بلتعة إلى قريش يخبرهم أن النبي صلى الله عليه وسلم يريد أن يغزوهم. فأرسل النبي صلى الله عليه وسلم إلى حاطب بن أبي بلتعة وسأله عن هذا الكتاب، فقال عمر بن الخطاب رضي الله عنه: يا رسول الله، نافق الرجل، دعني أضرب عنقه. فسألها النبي عليه الصلاة والسلام عن ذلك، قال: يا رسول الله، إن لي عندهم أموالا وضيعة، عندي في مكة أموال وضيعة، فأردت أن أخذ عندهم يدا، يعني إذا أرادوا أنهم يعتدون على أموالي وضيعتي يقولون: لا، حاطب تجمل فينا، وبلغنا أن النبي عليه الصلاة والسلام سيغزونا، فيتركونها. فقال النبي عليه الصلاة والسلام: لعل الله اطلع على أهل بدر فقال: اعملوا ما شئتم فقد غفرت لكم. وكان حاطب ممن شهد بدرا، وهذه منقبة عظيمة لأهل بدر، فكانت لهم مكانة عند النبي عليه الصلاة والسلام، وكانت لهم قبل ذلك مكانة عند الله تبارك وتعالى، أن الله قد غفر لهم كل زلة وقعوا فيها. فكان النبي عليه الصلاة والسلام قبوله وعفوه وتجاوزه عن خطأ حاطب بن أبي بلتعة رضي الله عنه أنه لم يكن شخصا عاديا، وإنما كانت له مكانة وكانت له منزلة، فكان من ذوي الهيئات الذين تقال عثراتهم. لذلك جاء في الحديث عن النبي صلى الله عليه وسلم: أقيلوا لذوي الهيئات عثراتهم إلا في الحدود. فينبغي أن تقال أخطاء ذوي الهيئات ولا تتصيد، يعني لأن بعض الناس تجده يتصيد الأخطاء، فتجد هذا الشخص له مكانة في المجتمع، تجده يحرص على إسقاطه، وهذا الشخص له مكانة عند أهله، فتجده يحرص على أنه يبلغ أهله بما يفعله أو بما يخطئ فيه لإسقاطه. وتجد بعض الناس صاحب علم أو صاحب قرآن أو صاحب مال أو صاحب وجاهة، تجد بعض الناس يتعمد أن يبحث عن أخطائه حتى يسقطه، وليس هذا من هدي النبي صلى الله عليه وسلم، وإنما هدي النبي عليه الصلاة والسلام هو أن تقال عثراتهم، وأن يعفى عن زلاتهم، وأن يتجاوز عن أخطائهم إلا في الحدود. ولماذا الحدود؟ لأن الحدود هي حق لله تبارك وتعالى، فلا يملك أحد أن يقيل فيها أو أن يتجاوز عنها أو أن يعفو أو أن ينقص منها. حتى ولي الأمر لا يملك إلا أن يمضي الحدود كما أمر الله، فهو نائب عن الله في إنفاذ هذه الحدود التي أمر الله تبارك وتعالى بإنفاذها. لذلك يقال لذوي الهيئات عثراتهم. فإذا كان هذا الشخص صاحب منزلة أو مكانة أو وجاهة أو له قيمة في المجتمع أو صاحب علم أو صاحب قرآن، فينبغي أن يتجاوز عن زلته، حتى وإن رؤيت منه زلة أو رؤية منه خطأ. نعم، وأهل العلم وأهل القرآن هم أولى بأن يتجاوز عنهم، لأن لهم منزلة عند الله تبارك وتعالى. فالعلماء هم ورثة الأنبياء. يقول النبي عليه الصلاة والسلام: الأنبياء لم يورثوا دينارا ولا درهما، وإنما ورثوا هذا العلم. من الذي حمل هذا الميراث عن هؤلاء الأنبياء عليهم السلام؟ هم العلماء. لذلك العلماء هم الموقعون عن الله تبارك وتعالى. يقول الإمام ابن القيم قال: والعالم كاشف عن حكم الله في المسألة، موقع عن الله تبارك وتعالى، كأن العالم يقول: حكم الله في هذه المسألة وكذا، فهو يكشف عن حكم الله بما آتاه الله من العلم الذي ورثه عن الأنبياء. ومن أين أتى العلم للأنبياء؟ من أين أتى العلم للأنبياء؟ أتاهم من الله تبارك وتعالى، فهو وحي أوحاه الله إليهم، ورثه بعدهم أهل العلم. كذلك ينبغي أن يحفظ لأهل القرآن مكانتهم ومنزلتهم.
فيقول النبي عليه الصلاة والسلام في الحديث: إن من إجلال الله إجلال حامل القرآن، غير الغالي فيه ولا الجافي عنه. فإذا أنت تجل صاحب القرآن أنت تجل الله تبارك وتعالى. لماذا؟ لأنه يحمل في قلبه كلام الله تبارك وتعالى، وهو أعز شيء خرج منه سبحانه، وأحب شيء خرج منه سبحانه هو هذا القرآن الذي رفع الله به صاحبه. إن الله ليرفع بهذا الكتاب أقواما ويضع به آخرين. النبي عليه الصلاة والسلام رفع منزلة بعض الصحابة. لماذا؟ لأنهم كانوا قراء، لذلك سماهم القراء. من الذي رفع منزلتهم؟ النبي عليه الصلاة والسلام. ولماذا رفع منزلتهم؟ لأن الله قد رفع منزلتهم عنده. النبي عليه الصلاة والسلام في ليلة من الليالي جاء إلى أبي بن كعب رضي الله عنه، فطرق عليه الباب، ففتح الباب أبي، وكان أبي من قراء الصحابة. فلما فتح الباب إذا الضيف النبي عليه الصلاة والسلام. من منا لا يريد أن يكون ضيفه النبي عليه الصلاة والسلام؟ ما في أحد أكرم منك إذا كان ضيفك النبي عليه الصلاة والسلام. فرحب بالنبي صلى الله عليه وسلم فقال: يا أبي الله أرسلني إليك. قال: يا رسول الله وهكذا سماني في الملأ الأعلى؟ قال: اذهب إلى أبي. قال: نعم. من الذي لماذا الله تبارك وتعالى لماذا أرسل النبي صلى الله عليه وسلم إلى أبي؟ ما هي المنزلة التي كانت لأبي عند الله حتى يسميه باسمه ويأمر النبي عليه الصلاة والسلام ليذهب إليه؟ هذا القرآن قال: أنزلت علي الليلة آيات وأمرني أن أقرأها عليك. الذي رفع أبي ووضعه في هذه المنزلة هذا القرآن، هذا القرآن الذي لا يأتيه الباطل من بين يديه ولا من خلفه، تنزيل من حكيم حميد. فمن حمل القرآن في صدره فقد نال هذا الشرف العظيم عند الله تبارك وتعالى. هذا الرجل الذي شرفه الله ورفع منزلته، ويقال لحامل القرآن يوم القيامة: اقرأ وارتقي ورتل فإن منزلتك عند آخر آية تقرأها. رفعها الله بهذا المكان. ألا نرفعه نحن في الدنيا؟ ألا نقيل عثرته؟ ألا نعفو عن زلته؟ بل إذا وجدت منه عثرة أو وجدت منه زلة فاسترها وتجاوز عنها واحمله على محمل حسن، فإن هذا الرجل ليس شخصا عاديا، لأنه يحمل كلام الله تبارك وتعالى الذي شرفه الله به. أيضا من هدي النبي صلى الله عليه وسلم في تعامله مع أخطاء الناس: من تعدى فإنه يعاقب بنفس ما تعدى به ولا يتجاوز عليه فيما فعل. بعض الناس، وهذا كان في عهد الجاهلية، في عهد الجاهلية بعض القبائل إذا قتل منهم رجل أخذوا به رجلين، وإذا قتلت منهم امرأة أخذوا بها رجل، وإذا قتل منهم عبدا رقيقا أخذوا به حر. فقال الله: كتب عليكم القصاص في القتلى، الحر بالحر، إذا الحر قتل حرا يقتل به هذا الحر، الحر بالحر والعبد بالعبد والأنثى بالأنثى. فمن عفي له من أخيه شيء فاتباع بالمعروف وأداء إليه بإحسان. قال شيء، وفي هذا دليل على أن القصاص لا يتبعض، فإذا عفي عن شيء من القصاص سقط القصاص كله. لكن إذا أراد الإنسان أن يأخذ حقه من هذا القصاص فلا يزيد. لذلك كان من شروط استيفاء القصاص قال: عدم الحيف، الأمن من الحيف. يعني لو أن شخص جني عليه وكسرت يده من هنا، من هذا المكان، من الساعد،
ماذا قال الفقهاء؟ قالوا يعرض على أهل الاختصاص الطب، فإذا قرر الطبيب أنه يمكن أن يستوفى هذا القصاص دون حيف، يعني ما يتجاوز ويمكن أن تستوفيه من هذا المكان فيستوفى، وإن لم يؤمن أن يستوفى فإنه يصار إلى ماذا؟ إلى الدية. لماذا؟ حتى لا يحيف، ما يتجاوز شيء بسيط، قد يتجاوز، لا، إما أن يستوفيه كما هو وإلا سقط القصاص ويصار إلى الدية. لذلك ينبغي للإنسان إذا جني عليه جناية أن يستوفي بقدر ما جني عليه. تجد بعض الناس مثلا إذا أسيء إليه لفظ ما يكتفي بلفظ، يتجاوز ويزيد، ولا لا؟ إيش يقولون اطلب إيش؟ اطلب الباطل يجيك الحق، ولا لا؟ لا، ما هو بصحيح. إذا كان لك حق فاطلب هذا الحق، اطلب حقك واستوفيه. إذا شتمت فلك الحق أن تستوفي حقك بقدر هذه الجناية التي وقعت عليك. لذلك النبي عليه الصلاة والسلام لما قتل حمزة ابن عبد المطلب رضي الله عنه، قال النبي عليه الصلاة والسلام: والله لأن ظفرت بهم لأمثلن ب70. قال الله: وإن عاقبتم فعاقبوا بمثل ما عوقبتم به ولئن صبرتم لهو خير للصابرين واصبر وما صبرك إلا بالله. لذلك في هذا الجانب جاء عن عائشة رضي الله عنها قالت: لددنا رسول الله صلى الله عليه وسلم في مرضه. ما معنى لددنا؟ أي أسقيناه دواء، فجعل يشير علينا ألا تلدوني، يعني لا تسقوني دواء، فقلنا كراهية المريض للدواء، يعني إنما منعنا لأن المريض ما يحب الدواء، لمرارة الدواء ما يحبه، ولا لا؟ فقالوا إنما أبى النبي صلى الله عليه وسلم ليس رغبة في الدواء وإنما لمرارة هذا الدواء. قال: فلما أفاق قال: ألم أنهكم ألا تلدوني، يعني قلت لا تعطوني الدواء. قلنا كراهية المريض للدواء، يعني ظنوا أنه بس إنما كرهت الدواء لأجل الدواء لا لعدم أخذك له. قال: لا يبقى أحد في البيت إلا لد وأنا أنظر، يعني يعاقب بمثل ما فعل وأنا أنظر ليحصل التشفي من أخذ هذا الجناية التي وقعت عليه. لذلك ينبغي للإنسان إذا كان له قصاصا ألا يتجاوز في أخذ حقه، وإنما يأخذ حقه كما أمر الله تبارك وتعالى دون أن يتجاوز. لذلك ينبغي للإنسان أن يجاهد نفسه على ترك الانتقام، وأن يكون له في رسول الله صلى الله عليه وسلم أسوة حسنة. لذلك قال شيخ الإسلام ابن تيمية قال: إذا كان خير خلق الله وأكرمهم على الله لم ينتقم لنفسه، ونفسه أشرف الأنفس وأزكاها وأبرها وأبعدها من كل خلق مذموم وأحقها بكل خلق جميل، ومع هذا فلم يكن ينتقم لها، فكيف ينتقم أحدنا لنفسه التي هو أعلم بها وبما فيها من الشرور والعيوب؟ إذن ينبغي أن يجاهد المسلم نفسه، وأن يكون له في رسول الله صلى الله عليه وسلم أسوة حسنة. فرسول الله صلى الله عليه وسلم هو خير خلق الله وأكرم خلق الله على الله، ما انتقم لنفسه قط، تقول عائشة، إلا أن تنتهك حرمة الله، فإذا انتهكت حرمة الله لم يقم لغضبه قائمة. لذلك ينبغي الإنسان أن يكون له في رسول الله أسوة حسنة، وأن يتجاوز وأن يعفو وأن يصفح. النبي عليه الصلاة والسلام عفى وصفح في يوم فتح مكة، وعفى وصفح عن قريش في كل ما ناله منهم، وعفى وصفح عندما نيل من عرضه صلى الله عليه وسلم، وكان صحابته الكرام على ذلك.
فأبو بكر الصديق رضي الله عنه لما وقعوا في عرض عائشة رضي الله عنها في حادثة الإفك، كان ممن وقع في عرض النبي صلى الله عليه وسلم مصطح ابن أثاثة، ومصطح يكون ابن خالة أبو بكر الصديق رضي الله عنه. فلما علم بذلك أبو بكر الصديق وقع في نفسه، لأن أبو بكر كان ينفق عليه لفقره وحاجته، فوقع في نفسه أني أنفق عليه ثم يقع في عرض ابنتي، فقال والله لا أنفق عليه. فأنزل الله ولا يأتلي أولو الفضل منكم والسعة أن يؤتوا أولي القربى والمساكين والمهاجرين في سبيل الله وليعفوا وليصفحوا ألا تحبون أن يغفر الله لكم؟ قال أبو بكر الصديق بلى أحب أن يغفر الله لي، فأعاد عليه النفقة وما قطعها عنه قط. فينبغي للمسلم أن يتعامل مع أخطاء الناس بالعفو والصفح، وأن يحملهم على الجميل، فمهما كان ستجد فيهم جانبا جميلا، وإلا لا بد أن تجد في الإنسان جانبا جميلا. لذلك احمل أخاك على 70 محملا للخير. تظن أنك لو بحثت عن 70 ما بتحصل؟ فإن عدم فقل لعل له عذرا لا أعلمه. 70 محمل ما وجدت، قل بعد 70 لعل له شيء غير هذا 70 أنا ما علمته. ويكون يعني موسى عليه الصلاة والسلام كان نبيا وشفع عند ربه لهارون، وهذه أعظم واسطة في التاريخ، أعظم واسطة في التاريخ واسطة موسى لهارون أن جعله نبي. ولما ذهب لميقات الله ليكلمه فعبد بنو إسرائيل العجل بعد موسى، جاء وألقى الألواح وفي نسختها آيات الله، غضب وألقى الألواح وأخذ برأس أخيه يجره إليه وهو نبي مثله وأكبر من سن. قال شيخ الإسلام ابن تيمية قال لكنها من باب وإذا الحبيب أتى بذنب واحد جاءت محاسنه ب1000 شفيع. فإذا كان موسى عليه الصلاة والسلام قد أخطأ في حق هارون بهذا، فكم له من الحسنات عليه الصلاة والسلام على قومه وعلى من بعده، حتى أمة النبي عليه الصلاة والسلام له عليهم فضل. فقد خفف الله الصلاة من 50 صلاة إلى 5 صلوات، وهي لنا ب50 بشفاعة موسى عليه الصلاة والسلام. لذلك ينبغي للإنسان أن يحمل الناس على هذا الجانب، وأن يحسن فيهم الظن، وأن يتجاوز عن أخطائهم وزلاتهم وما يقعون فيه، وأن يحملهم على أحسن المحامل، وأن يعلم أن أحوال الناس مختلفة وأن أوضاعهم مضطربة. فالإنسان ما تدري ما الذي وراءه، فقد يكون وراءه مرض، مصيبة، ضائقة، شيء يعكر عليه مزاجه ويغير عليه صفوه. فتذكر جميله وإحسانه، واجعل هذه السيئة في هذه الحسنة، وهذا من الهدي القرآني. فالحسنة تمحو السيئة. أسأل الله تبارك وتعالى أن يوفقنا وإياكم لمرضاته، وأن يجعلنا وإياكم هداة مهتدين غير ضالين ولا مضلين، وأن يجعلنا وإياكم من الذين يستمعون القول فيتبعون أحسنه، وأن يوفقنا وإياكم للاقتداء بهديه صلى الله عليه وسلم، وأن يجعلنا على نهجه، وأن نقتفي أثره، وأن يحشرنا في زمرته، وأن يسقينا من يده الشريفة شربة لا نظمأ بعدها أبدا، وأن يمتعنا وإياكم بالطاعة وطول العمر عليها، وأن يختم لنا ولكم بخير، وأن يجعل عواقب أمورنا إلى خير. وصلى الله وسلم على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، والحمد لله رب العالمين. جمعية الدعوة والإرشاد وتوعية الجاليات بأبها، بالدعوة نحيا.